السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم سفيان المرزوقي من قناة سفيان المرزوقي لمساعدة المهاجرين في إسبانيا. واليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي غنشرح لكم فيه واحد المسألة اللي هي مهمة جدا، وبالأخص للناس مستعملي السيارات في إسبانيا. إذا كان كيهمك هذا الموضوع وبغيتي تعرف كل التفاصيل، خليك معنا حتى الآخر وغادي تشوف كل شيء بالتفصيل. ورجعت معكم الإخوان، وبطبيعة الحال هذا الأمر هذا هو مهم جدا وخص الإنسان يكون عارفه. بزاف ديال المرات اللي يعني جاو عندي ناس وقالوا لي اخويا سفيان طرالنا وصدقنا، يعني تغدرنا بسبب هذا الامر هذا. هذا الامر شنو هو فاش كيوقع لك حادث هنايا في اسبانيا وكتبغي دير المصالحه الوديه مع الشخص الاخر. خصكم تعرفوا بان كاين واحد الورقه، وراه الناس اللي عندهم السيارات راه عارفينها، وراه هذا الامر هذا انا كنأكد عليه بالنسبه للناس اللي يعني عمرهم يعني وقع لهم مشكل في اسبانيا وقعت لهم حادث، لان الناس اللي وقعت لهم الحادثه غيكونوا عرفوها وجربوها، وكاين اللي غيكون طرا له مشكل، وكاين اللي غيكون تغدر، وكاين اللي غيكون طرات له شحال من حاجه. فلهذا بغيت نجي نوركم ونعطيكم هذه المعلومه هذه باش تبقى لكم في الذهن ديالكم. بطبيعه الحال هذا الوقت اللي كيضيع الانسان في الفيديوهات ديال التفاهه وديال شحال من حاجه، من الاحسن يقلب على امور بحال هذه اللي تقدر تنوروا، وماشي حتى يطيح في المشكل عادي يلقى راسو غارق. وبالاخص الناس اللي ما خداوش البيرمي ديالهم في اسبانيا وخداوه في المغرب، لان الاغلبيه تاع الناس اللي خداو البيرمي ديالهم في اسبانيا وقراو عليه في اسبانيا غادي يكونوا يعني الا كانت يعني شي اوتو سكويلا مزيانه، وهذه غادي تكون وراتهم هذا الامر هذا، وراتهم كيفاش يتعاملوا معاه. ف بزاف ديال الناس كيجهلوا هذا الامر هذا، عندهم داك الورقه في السياره وهو كيسوق السياره ديالو وما عارفش نهائيا كيفاش يتعامل مع الامر. فاش كيطيح في المشكل اش كيطرى ليه؟ كيجي واحد الانسان اللي كيكون يعني قوي في زوحتي شويه، كيكون يعني واقع لك معاه المشكل، غيكون مثلا اسباني كيهضر اللغه الاسبانيه مزيان، ويقول لك صافي اسمح لي. وهذه هو غالبا ما شنو غيبغي يدير، غيبغي يمتص الغضب ديالك في ذاك اللحظه هذيك، بالاخص الا كان هو يعني فيه الغلط. الا كان الغلط جاي منه غيبغي يمتص الغضب ديالك ويكالميك ويبين لك بانك انت عندك الحق، وغيديك في ذاك الهواء ديال انك انت اللي عندك الحق وهو اللي غلط، وغادي يعمر داكشي اللي بغا في الورقه. والمشكل ديالنا هنايا هو الانسان كيتيق الانسان وكيخليه يدير ما بغا. لا، اول شيء غادي نقول لك قبل ما نبدا نوريكم كيفاش ديروا تعاملوا مع داك الورقه، ونوريكم كيفاش كتعمر، ونوريكم كاع الامور، لانني غندوزكم لواحد الفيديو اخر باش نشرح لكم التفاصيل على داك الورقه كيفاش كتعمر. الا ما كانش عندك اللغه الاسبانيه ما تزيدش معاه حتى خطوه، غتعيط المونيسيباليس باش يجيو يصيفطوا لكم لوس انفستيغادوريس دي اكسيدنتس، هما بوليس. الا ما كانش عندك اللغه الاسبانيه متمكن منها ما تزيدش معاه، ما تثقش فيه وما تزيدش تعمر الورقه معاه. قول لي اسمح لي وانا اجهل تمام الجهل لهذا الامر هذا، خلي البوليس يجيو ويشوفوا كيفاش وقعت الحادثه، بالاخص الا كنتي انت عارف راسك ما غلطش. خلي البوليس يجيو ويشوفوا كيفاش وقعت الحادثه ويديروا الكوستا ديالهم ويديروا لا انفستيغاسيون دي اكسيدنتس ديالهم، وهما غادي يقولوا شكون الغلط من شكون اللي عنده الحق. بطبيعه الحال كاين بعض السائقين ديال ماشي كاملين، غادي نقولوا يعني بعض منهم اللي كيكون عندهم يعني سيارات الاجره ولا الطاكسي كما كنقولوا لها في المغرب. هادوك كيكونوا واحد شي شويه فيهم شويه ديال التحرميات، وكيكونوا عارفين القوال بزاف وكيبغيو يعني. وعندي اصدقاء اللي طرا لهم المشكل، يعني كان غادي وكيبغي بعض المرات كيكون عنده شي خبشه في الطوموبيل ولا دارت ليه في الطوموبيل، وكيبغي يعني يثبتها عليك انت، وغادي تشوفوا يعني ملاحقات، وكيبغي يدير لك الطوموبيل مثلا قدامك وتجي تقيسو انت. ولا ردوا من هذا البال، هذا البال من اصحاب سيارات الاجره، كاين فيهم اللي كيديروا هذا الامر هذا، ماشي كاملين يعني، انا ما كنتهمهمش كاملين، ولكن عندي صديق اللي طرا ليه المشكل وجابوا عليه الحق، لان عرفوا كيفاش يحطوا يعني السياره ديالو، عرف كيفاش يحطها يعني، ويخلي الصديق هو اللي يكون فوتيف. عندهم طرق ديالهم، عندهم امور ديالهم. فاش جاو حتى البوليس ولقاو بان هما اللي عندهم الحق، هو اللي عنده الحق، وصدق الصديق هو اللي التامين ديالو هو اللي مخلص الحادث. بطبيعه الحال الا كنتي مخلص التامين ديالك ما تخافش، ولكن المشكل هو فاش كتكون انت اللي فوتيف كيطبق عليك بان انت اللي غلط، كتولي انت خصك تصايب السياره ديالك من جيبك، والتامين ديالك كيصايب السياره ديال السيد اللي طرات معاه الحادثه، والتامين ديالك كيزيد عليك في الكوطه اللي كتخلص سنويا. يعني كيكون واحد الريدكسيون الا كنتي ما كديرش اكسيدنتيس، فكيكون واحد الريدكسيون اللي كتحرم منها. فلهذا هذا الامر هذا هو مهم بزاف، ونحاولوا يعني نعرفوا كيفاش نعمروا داك الورقه هذيك. وكنعاود ناكد لكم الا ما كانش عندك اللغه الاسبانيه مزيانه وما غاديش تقدر تعمر الورقه لنفسك،
من الاحسن نطلب البوليس يجيو يديروا لا انفستيغاسيون ديالهم. وحاجه اخرى، بعض المرات كتكون انت عندك الحق وداك اللي دار معاك الاكسيدنتي فوتيف، وكينزل كيخرج عينيه كيقول لك لا انا اللي عندي الحق انت ما عندكش الحق. في هذه الحاله هذه ما تزيدش مع المناقشه باش ما توصلش لمشادات كلاميه ولا توصل لمشادات عنيفه اللي تقدر تورط نفسك وتدخل يعني في قضايا اللي انت في غنى عنها. فاذا كان عندك الحق برد دمك وكون يعني تعامل مع الموقف ببروده، ما تغوتش. هاد البلاد ماشي ديال الغوات، لان الغوات كيجيب غير الخساره في الاول وفي الاخر. الا غوتي ولا ادعيتي القوه ولا بغيتي تفرض العطلات ديالك، واخا يكون بنان فيه شبر وانت فيك جوج ميط، قول لي خويا عندك الحق صافي، غادي يجيو البوليس وغادي يقولوا الحق. ما تزيدش معاه في الهضره، لان الا زدتي معاه في الهضره بقى كيسخن لك في الراس، غتمشي تضربه شي ضربه وغتصدق انت خاسر حياتك كامله في الدوله هذه. الدوله ما بغاتش العنف، يعني هو غيبقى يبروفوكيك باش تضربو باش يجيب عليك الحق. فلهذا ما تزيدش معاه في الكلام وفي المشادات، برد دمك وسير عيط للشرطه، هي اللي غادي تجي دير المعاينه ديال الحادث. وهذا الامر هذا كنقول لكم لان بزاف ديال الناس طاحوا في هذا الشيء هذا. ما كنجيبوش يعني من دماغي، كنجيب استنتاجات من عند الاخوان اللي كيتابعوني في القناه. بزاف ديال المرات كيقول لك خويا سفيان شطر عليه واشطر عليه واشطر عليه، فكنبني على هذه الامور هذه وكنجي كنحاول ندير عليها فيديوهات ونشرح لكم باش نوصل لكم المعلومه وتكون يعني معلومه صائبه. خليكم معي، غادي نوريكم هذه الورقه وغادي نوريكم الطريقه ديال الملء ديالها يعني بالتفاصيل الممله ان شاء الله باذن الله. ونتمنى هذا الفيديو هذا يساعدكم في حياتكم بالنسبه للناس المقيمين في اسبانيا. خليكم معي وما تمشيوش. المهم الاخوان كما كتشوفوا هنايا الموديلو هو هذا. انا عارف بزاف الناس غيكونوا شايفينه وغيكونوا عارفينه، الناس اللي عارفين تبارك الله ما تكملوش الفيديو، الناس اللي ما عارفينش هذا الشيء علاش دايرين لهم هذا الفيديو هذا. حنا دايرين هذا الفيديو هذا للناس اللي ما عارفينش كيفاش يملؤوا هذه الورقه وما يتغدروش وما يطرى لهمش كيطرى لبعض الاخوان اللي لقاو راسهم يعني في واحد الحاله ديال الغدر اللي تغدر بهم حتى كيوصل يعني الورقه كتوصل للسيغورو، عاد كيقولوا لهم راك انت اللي فوتيف وانت اللي ساني عليها في الورقه، وكتقول كتعترف بانك كولبابلي. هذا هو الامر. المهم دابا هنايا في هذه الحاله هذه لا بوليسيا لوكال هي اللي دارت الورقه. هذه الورقه تقدر ديرها بلا ما تحتاج لا بوليسيا، وتقدر ديرها بينك وبين الشخص. الا كنتي انت عارف راسك كولبابلي ومعترف بلا كولبابيليداد ديالك، كتقول ليه نعمرو صافي واللي بغيتي ديرها صافي. باش كتكون مثلا ضرب السيد من اللور ولا طرات شي حاجه بحال هكا يعني اللي عارف بان الخطا ديالك انت حيت الغلط كيوقع، كتقول له صافي نعمروها وصافي بلا ما تجيب البوليس بلا ما والو، ما يحفيونا دماغنا. هاك الداتوس ديالي، هاك الداتوس الكارني ديالي، عمر ودير اللي بغيتي. ولكن في الحاله اللي كتكون انت عارف راسك ماشي كولبابلي وعارف بان السيد هو اللي كولبابلي، هنايا رد البال باش ما يغدركش وما يردش ما يقلبش عليك القفه. لان هذا الامر هذا الا كنتي تعمرو تكون كتعرف الاسبانيه وتعرف شنو كيكتب، بالاخص الا خليتيه هو يعمر. المهم كما كتشوفوا هنا ديكلاراسيون اميستوسا دي اكسيدنتيس، هذه هي الورقه وهذا هو الموديلو اللي كاين يعني في كاع في اسبانيا كامله. كاين جوج ديال الابارتادوس، كاين الابارتادو ديال البيوكولو ا وابارتادو ديال البيوكولو بي. داك البيوكولو ديالك انت غتختاروا يا اما يكون في بلاصه الا يا اما يكون في بلاصه البي. ورد البال من هذه القضيه لان هنا لتحت فين كاين بيوكولو ا وبي فين كاين داك الرسم هذاك كنرسموا يعني شنو وقع في الحادث. يعني الا كان البيوكولو ديالك هو ا خصك تعرف فين كاين بالضبط، خصك تعرف بانه مثلا انت هو البيوكولو بي، خصك تعرف بانك انت اللي كنتي القدام، ما تكونش انت اللي اللور، فهمتي؟ يعني ما تبدلش. يعني داك الحرف هذاك مهم جدا باش كيبقى كلشي. هنا كيمشيو الداتوس، كيمشي نومبري ابيدوس ديريكسيون، هادو الداتوس ديالك. وفي البيوكولو بي كيجيو الداتوس ديال الشخص اللي وقع لك معاه الحادث. كيجي هنايا المهم بيكولو يعني النوع ديال البيكولو، والا كان عندك فيه الريمولكي كدير يعني الماتريكولا ديال الريمولكي هنا كدير هنا الماتريكولا ديال البيكولو ديالك ولا الباستيدور، وعاوتاني نفس الشيء كدير الماتريكولا ولا الباستيدور ديال الريمولكي. الا كنتي جا الريمولكي، ما كنتيش جا الريمولكي راه غير الطوموبيل ديالك. هنايا كيجيو الداتوس ديال يعني الامبريسا اللي داير لك السيغورو، مثلا مافري ولا موتوا مادريلينيا ولا على علم الله. المهم داك اللي داير معاها السيغورو كتجي هنا. النمره ديال البوليسه راه كيعطيوها لك مع السيغورو. فاش كدير السيغورو بالاخص كيصيفطوها لك، اما كيصيفطوها لك بريا الدار، اما كتجيك نوميرو ديال البوليسه. شحال هذه كانوا كيصيفطوها للدار فاش كتخلص السيغورو، كيصيفطوا لك نمره البوليسه مع الريسيبو ديال البنكه. دابا ما بقاتش، دابا الاغلبيه ولاو كيعطيوك البوليسه كيعطيوها لك داك الساعات فاش كتخلص صافي. نوميرو ديال الكارتا فيردي، سيرتيفيكادو كارتا فيردي، هادشي كامل هذا كتعمر الداتوس. المهم هو هذا. غادي نجيو لهنايا غنوريكم واحد القضيه.
هنا في هذه الحاله هذه حتى واحد من البيكولوز بجوج ما بغى يعترف بالغلط، واخا هنا راه باين شكون اللي داير الغلط. اللي داير الغلط هنا في هذه الحاله هذه هو البيكولو ا، حيت البيكولو ا ضرب من اللور، ومادام ضرب من اللور هو اللي كان خاصو يكون رد البال. هنا في هذه الحاله هذه واخا البيكولو بي فرينا، يعني في الاخر كان خاص البيكولو ا يكون عاطي مسافه الامان للبي، ولكن هنايا فاش كنجيو نشوفوا هنايا حتى واحد فيهم بغى يعترف بالخطا. نوطا بيكولو ا y بيكولو بي no implica la condición de culpable o víctima, pero ambos deben de ir en concordancia con el croquis y la asignación de conductor A y B. حتى واحد فيهم ما قال انايا غلط ولا انا فيكتيم، قالوا غادي نرسموا الرسم وغنخليو يعني فاش توصل الورقه الشركات اللي هما مخلصين معهم التامين بجوج غادي يقرروا شكون اللي غلط. هنا في هذه الحاله هذه كنشوفوا بان البيكولو ا هو اللي غلط، لان ما عطاش مسافه الامان. وفاش وقف البيكولو بيع على غفله، لان كان واحد الراجل انتم كتشوفوا هنايا راجل غادي يقطع في الممر الراجلين، ما عطاش مسافه الامان، فرينا البيكولو بي. الاخر كان جاي بلا ما يعطيه مسافه الامان، ما بقاتليش الوقت فاش يفريني وضربوا من اللور. دونك هنايا الخطا جاي من البيكولو ا. هنا بمجرد ما يترسم البيكولو ديالك هو الا يكون هنا، خصك تعرف راسك بانك غلط. الا اعترفتي تبارك الله كتسهلها على لا امبريسا اسيغورادورا ديالك وديالو، كيكونوا عارفين. من بعد عندك سيمانه، عندك اسبوع باش تعطي هذه الورقه هذه، عندك اسبوع باش تعطي هذه الورقه هذه. هنا هذه البلاصه هذه كتشوفوا في الوسط كيجيو كيهضروا على الطريقه اللي كان فيها البيكولو ديالك. هنا مثلا البيكولو ا دايرين colisión en la parte de atrás al otro vehículo que circula en el mismo sentido en el mismo carril. هنايا كيقول لك بانه يعني هادشي اللي راسمين هنا ضربوا من اللور، كوليسيون يعني ضربوا من اللور اللي كان غادي في نفس الكاريل وفي نفس الجهه. هنايا 100% البيكولو ا هو اللي غلط، ولكن ضروري من الانسان انه يتاكد من الامور. وكما قلت لكم يعني رد البال غير لا يقلبوا المساله، لا يردوك انت لقدام هو اللور، واخا هذه صعيبه شي شويه لان الضربه جايه من اللور. وانت يقدر يدير لك مثلا هنا مثلا يدير لك انت ما عارفش الاسبانيا ويجي يدير لك هنايا في النوطه يدير لك كولبابلي، مثلا يدير لك بيكولو ا بيكولو بي كولبابلي حيتاش ابوستو مارشا تراس يلا، ويديرها لك يدير لك هنا مثلا انت هنا في هذه الحاله هذه انت كنتي جاي مثلا انت هو البي، انت البي وماشي كولبابلي، وجا هنايا الاسيغناسيون وعرفك انت ما عارفش اللغه ولا عرفك تالف ولا شافك دايخ ومتص الغضب ديالك وقال لك غادي نديروا داك الامور هذه كيف ما بغيتي انت وكيف ما جات على خاطرك وما يكون حتى شي مشكل ونعمروها ونديروا هذه، ويكالميك بالهضره وحلاوه اللسان ويدوخك ويدير لك هنا في النوطه يدير لك بيكولو بي كولبابلي، مع ان البيكولو بي هو اللي كلا الدقه. وشنو هو السبب؟ apostó marcha atrás para dejar al pasajero cruzar porque pisaba سميتو الباسو دي سيبرا ودار مارشا اتراس. يعني شنو يقول لك هنايا درتي مارشا اتراس يعني درتي مارشا ريال ولا رجعتي للور وضربتي البيكولو، ومع انك انت كنتي غادي وفرينيتي وهو ضربك من اللور. هنا في هذه الحاله هذه واخا انت عندك الحق 100% غيقلبها لك على راسك، بالاخص الا دارها في هذه النوطه هنايا في هذه البلاصه هذه كما كتشوفوا هنا في هذه البلاصه هذه هي المهمه. نوطه بيكولو ا اي بيكولو بي. هنايا كيقولوا بان حتى شي واحد ما اعترف بالخطا ديالو وغادي يمشيو للانفستيغاسيون مع لا سيمبريساس اسيغورادوراس. كما قلت لكم من بعد ما كتعمر هذه الورقه هذه عندك اسبوع تمشي تحطها في السيغورو ديالك ماشي ديالو. مثلا انت ماسيغوري بمافري واللي درتي مع الكسيده ماسيغوري بموتوا مدريدينيه، انت غتمشي لاخينسيا ديالك ديال السيغورو ديالك وتقول لهم انا راه درت واحد الحادث وهاكو هاد الورقه هذه راه انا مثلا اللي مظلوم. في هذه الحاله هذه الا كنتي مظلوم الاغلبيه المظلوم هو اللي كيدي الورقه كيحطها، اللي ظالم كيحاول ما امكن ما يمشيش كاع كيخليهم هما حتى كيتصلوا به لا امبريسا سيغورادورا وكيتاكدوا من الامر، كيقولوا له واش بصح طرا هذا المشكل وهذه باش كيصايبوا يعني المشكل للشخص الاخر. هذا هو يعني الامر اللي خصكم تعرفوه وردوا البال. الا ما كنتيش كتعرف الاسبانيه بطبيعه الحال ما تزيدش تدخل انك تعمر داك الورقه هذيك، يقدر يكتب لك اي حاجه تما كنت ما عارفهاش، والمشكل الا سنيتي عليها يعني طبقات عليك بحال كتعترف بانك كولبابلي. بالاخص عقلوا على الكلمه هذه نتاع كولبابلي، انا بيكولو اللي هو كولبابلي. الا كنتي سميتي البيكولو ديالك
ولا سميتيه بي، الا دار لك بي كولو بي كولبابلي وانت هو البي، هنا في هذه الحاله هذه راه غادي يغدرك، بالاخص الا كنتي انت كتشوف راسك ما غلطتش. في هذه الحاله هذه تخلي اما الشرطه تجي يعني تفصل بيناتكم بلا ما تزيدوا لا في مشادات كلاميه ولا حتى شي حاجه. ورجعت معكم الاخوان، وكنعتذر الا طولت عليكم، ولكن فعلا هو موضوع مهم ويستاهل ان الانسان يعطيه اهميه، لان بزاف ديال الناس اللي طاحوا في هذا الفخ هذا وحتى كيلقى راسو تكتب ليه شي حاجه في ذاك الورقه هذيك ما عرفها كاع شنو هي، حتى كيلقى راسو يعني السياره ديالو ما قادرش يصاوبها، كتصدمو لامبريسا اسيغورادورا ديالو كتقول ليه اودي راه اش كاين واش كاين واش كاين. كيبقى داك الساعات من بعد يعني انك تمشي ترفع دعوه قضائيه وتتابع داك الملف والروينه وتزيد تطولها على راسك، مع انك انت كنتي قادر تقاد الامور ديالك من الاول يعني بواحد الطريقه صحيحه، وتكون يعني يسايب لك الطوموبيل ديالك بالسيف عليه. فهنايا ملي كيقلب لك الوضع عليك، هنا كتكون الامر كيكون صعيب شي شويه، وكيصعب لا عليك لا على لا امبريسا اللي دارت لك سيغورو ديالك. فهنايا غادي تهضر مع الامبريسا وتقول لهم ودي راه، ولكن دائما داك الورقه هذيك كتبقى كتحكم، يعني مادام انت سنيتي عليها واعترفتي بالخطا ديالك في الوقيته فاش دار داك النيغوسياسيون اميستوسا، هنايا كتبقى يعني عليك انت كتبقى كولبابلي، كما كيقولوا القانون لا يحمي المغفلين. فخصنا نعرفوا ما لنا وما لا علينا في هذه الدوله هذه. كما قلت لكم دائما هذه القناه هذه موجوده باش تنوركم وباش توريكم الامور القانونيه اللي تقدروا يعني اللي تقدر تنفعكم في المستقبل. كان معكم سفيان المرزوقي من قناه سفيان المرزوقي مساعد المهاجرين في اسبانيا، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر وموضوع اخر تكونوا في احسن الاحوال. السلام عليكم.